عمر رضي الله عنه. انظر حتى نرى نماذج ما هو الصدق. يأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فيقول: يا رسول الله، والله إنك أحب إلي من ولدي ووالدي والناس أجمعين إلا نفسي. لأنه هو مش مضطر، يأتي ويصرح عن إيه؟ عن مشاعره. انظر الصدق هو يريد أن يضبط عقيدته إيمانه، لأن تخيل لو لم يكن صادقا لهلك رضي الله عنه. انظر كيف نجا بالصدق. يأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فيقول: والله إنك أحب الناس إلي، أحب إلي من والدي وولدي والناس أجمعين إلا نفسي. أنا أعظم شيء أحب نفسي. لم يمثل كالمنافقين يعتذرون إليكم لترضوا عنهم، فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الكافرين. كانوا يعتذرون، وسنأتي إلى آيات التوبة. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: انظروا، لم يعاتبه، لم يؤنبه، هو يعرف صدقه، أنه هو يريد أن يعرف ما المطلوب من المسلم، أن يكون مقام النبي في قلبه. ما جاءش وقال أنت رسولنا وأنت حبيبنا وإحنا وهو في باطنه شيء آخر. لا، لم يسترح حتى يصارح رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال له النبي: لا يا عمر، يعني لا يتم الإيمان بهذه الطريقة حتى أكون أحب إليك من ولدك ووالدك ونفسك والناس أجمعين. الآن عمر عندما يقول: يا رسول الله أنت الآن أحب إلي من نفسي، يعني يفهم معناها. هذه مش مجرد كلمة. عندما تقول تشهد بين يدي رسول الله أن النبي أحب إليك من نفسك، هذا معناه أنك تقدم النبي وشرع النبي ودين النبي، ما أحله وما حرمه، على رغباتك وشهواتك ودنياك ومصالحك المالية والاجتماعية وغيره. هذا معنى الصدق. هذا معنى أن يستوي ظاهرك وباطنك.